اخواتي، تعالى السلام عليكم يا اخواتي. هو ده الشيف بتاعنا اللي عامل لنا الاكل ده، هو ده الشيف. في واحد مش هياكل فينا عشان لو حد حصل له حاجه، يعني هو اكله جميل وزي العسل والله. بس انت قول لي انت عامل الاكل ده ازاي؟ يعني مش عارف، بس انت عامل الاكل ده ازاي؟ اقول لك من المكونات من الاول. قول المكونات. غسل الفراخ بميه نار. الله اول حاجه الفراخ مسروقه. تمام. تاني حاجه الفراخ مغسوله بميه نار. تمام. حلو الكلام. أيوة. اديني بس الميه كده. تمام. تاني حاجه تمام حاطين لها سن فار. الله. طب السم فار ده بقى بيعمل ايه في الاكل؟ سم فار تاني بيعمل تشنكات وحاجات زي كده. الله. حاجات حلوه يعني. ما انت فصل لنا الحاجات عشان وانا اللي سرق الفراخ من البحر. اهو انا اللي نزلت البحر وسرقت. ماشي. ماشي. واللي على ايدي ده تمام زيت خنزير. الله. طب ده بقى زيت الخنزير ده بيعمل ايه؟ مواصفاته ايه؟ مش عارف. ماشي. دوق. لا انا مش هدوق. ذوق يا عم، مش هذوق. طب وبقى البتاع الاصفر ده بقى؟ مو مشان صحتك يا غالي. الله. ابعتها له. افصل يا ابني.